جمعة مباركة. اليوم غادي نهضروا على موضوع كيهم بزاف ديال المغاربة، الشيك بدون رصيد. واش عرفتي أن القانون تبدل؟ الشيك ما بقاش فيه الحبس في كل الحالات. القانون 71.24 جاب تغييرات كبيرة بزاف. أول حاجة، الشيك اللي قيمته بين 10000 و 20000 درهم ما بقاش فيه الحبس نهائيا. تاني حاجة، الشيك بين الزوجين ما بقاش جريمة، ولات غير قضية مدنية. ثالث حاجة، عندك مهلة شهر كامل باش تخلص قبل ما يديروك في الحبس، ويمكن تزيد شهر آخر. رابع حاجة، بدل ما يحبسوك يقدروا يديروا ليك السوار الإلكتروني. وأهم حاجة، ملي تخلص المبلغ المتابعة كتسقط مباشرة. علاش هاد التغييرات؟ حيت كان عندنا 58 ألف معتقل بسبب الشيكات. ولكن انتبه، إلا الشيك فوق 20 ألف درهم الحبس مازال كاين. سؤال لكم، واش هاد القانون الجديد مزيان ولا غادي يشجع النصب؟ أنا السي المحامي، تابعني باش تعرف اللي ليك واللي عليك.